العالم زعلوا علينا لما كنا بالباص، قالوا انه يعني كل هالشناتي هي بدكم مساعدة، صاروا يساعدونا، كل واحد ينزل ينزل بايده شنتاي. رحت لحتى اجيب قهوة وبس ضيعتهم، طلعوا ليك شو عم يعملوا. ما بعرف ليش حق المي قد حق كل هدول يا جماعة هون بالمطار. شوفوا يا جماعة لما توصل الطيارة كيف الاجراءات اللي بيتعاملوا معها. عملت order قهوة بالمطار، وصلنا نحن وياه، والله العظيم نحن وياه تحت على الارض. والله انا بدي تشيز كيك. تشيز كيك هي لك، يلا. انا بدي اقعد هون لانه تعبت ومنه بوقتها شو بدي اعمل، بس مع هذا اللي عم يعزم خلص على حظي. تذكري هاللحظات هي كثير منيح تبع البرد. ايه بتذكرها. ليك وإلينا شو ملبستها. شوفوا إلينا لابسه جاكيتها وجاكيتي انا كمان، مو بابا؟ واخيرا عن جد هي اكثر لحظة بحب وقف فيها بهذا المكان. يلا ليك اجى الباص، رح نطلع فيه بسرعة، يلا. انتوا وين رايحين؟ إلينا أول مرة بتفيق بهذا الوقت وبتطلع من يوم اللي وقفت تروح على الروضة وهي متفاجئة إنه ليش طالعين بكير كذا، نحن وين رايحين؟ يا جماعة عم نستنى الباص اللي بده ياخذنا على المطار. هلا نحن وصلنا على لوكسمبورغ المدينة ورايحين هلا على المطار تبع لوكسمبورغ مشان بإذن الله نطير. بس شوفوا كمية الشناتي، شوفوا في حدا هيك بيروح إجازة. العالم زعلوا علينا لما كنا بالباص، قالوا إنه يعني كل هالشناتي هي بدكم مساعدة، صاروا يساعدونا، كل واحد ينزل ينزل بإيده شنتاي. شو أحلى فوتة بالعالم؟ فوتة المطار، مو هيك؟ يلا طيروا طيروا بسرعة. طوال. يعني قديش بالضبط بدنا نستنى؟ شايفاها بس لحتى يخلص هذا الدور اللي قدامنا وبعدين نحن بنعطي الشناتي وبنطلع على الطيارة. بضلوا متأخرين، بضلوا متأخرين. اللي هي بدها تدرج. بدنا نروح نشرب فنجان قهوة، ليك لا توقفي هلا ساعة على العطورات وما بعرف شو مثل كل مرة، لأنه وصلنا على السوق الحرة فخلصنا، مو ضروري يعني على طول. بس عندهم شغلات مختلفة مدري كيف. طيب تعالوا نشوف نعمل، تعال نبخ ليكي شو، نروح نبخ ببلاش وبعدين نطلع على الطيارة. شو رأيك؟ يلا امشي. عن جد أحسن بكثير. ليك إلينا تحسي عم تسوق سيارة إلينا. على اساس ما اخذتي make up لحتى شبعتي قبل ما نجي لهون؟ من المطار بدك make up من المطار؟ ليك هذا التاون تبع Benefit بجنن. حلي عني ها. شوفوا يا جماعة قديش في شغلات كثير حلوة، حتى الينا صار بدها تشتري. انا عم دور عليكم، انت شو عم تعمل؟ لحالنا نرتاح شوي انا ولينا هون لما شفت لك مكان خرج الراحة بصراحة. wow، شو هذا يا شو هذا؟ هذا little house مو هيك؟ تأكدت من رقم البوابة وكله تمام؟ كله تمام، يلا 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 ما تأخرنا. يلا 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 بسرعة، روحي انت قبلي اسبقيني. مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. رجعنا لكم اليوم بهذا الفيديو الخطير جدا. وأخيرا رح نسافر، حتى صوتي مو طالع من الفرحة، يعني من كثر النعس مو من الفرحة. نمنا ساعتين بس بالليل، ما بتتخيلوا لآخر ليل نحن عم نضب الأغراض تبع السفر. طبعا رائدة شاركتكم بهذا الفيديو كلياته على قناتها. كنت عم بعمل خطوة بخطوة، يعني كل شيء كل شيء حضرناه للسفر صورت لكم. وأنا قاعد ناطرها هيك ونعسان، بس بدي نام، بدنا ننام بس شي ساعتين كنا. أنت نمتي شي بالليل؟ لا ما نمت كثير، ما نامت بس شوي صغيرة. شوي بس أول ما فيقتها قلت لها ليكي إلينا قومي يلا بدنا نروح بالطيارة. فقت نطت نط من قلب التخت. طبعا يا جماعة رح ناخذكم معنا برحلة كثير حلوة، رح نطول فيها شوي، نحن رح نصور لكم فلوجات كثير حلوين بإذن الله. هلا نحن بمطار لوكسمبورغ وطالعين بالطيارة لحتى نروح لوين؟ على اليونان مثل العادة. انتم طبعا اللي قديمين على قناتنا حفظتونا وعرفتونا انه نحن كثير بنحب نروح نقضي وقتنا باليونان، لانه في عندنا رفقات هنيك ونحن تعودنا على الاجواء اللي هنيك وهي رائعة جدا عن جد. يعني نحن نستنى الصيفية لحتى نروح، ما بدنا نروح ولا سنة او ولا صيفية. طبعا نحن يعني رايحين هلا قبل ما يشد الشوب كثير كثير مشان نقدر نستمتع هنيك بالاجواء. المهم هلا نحن هون بالمطار رح ناخذ شيء نشربه او ناكله وبعدين ننطلق ان شاء الله. شو احلى جملة قلتها؟ شوف قديش انبسطت. يا سلام، هلكتني ريحتي كلها عطر من السوق الحرة ونحن نبخبخ الا شمي لي هي وشمي لي هي، كلهم بتعرفوا ببلاش واحد بيطبخهم. ف رح اجيب شيء نشربه ونرجع لكم. يلا. جاهزين بدنا ناخذ صورة الفيديو. يلا شدوا لي. مو ظابطة ما بتنزلها. لا لا بتطلع ظابطة. يلا أيوه. تعال ناخذها هيك. بدك ترفعوا لحالك وشك؟ عاملين هيك وقاعدين هيك وقاعدين عم نستنى الطيارة ونحن زعلانين. شو يلا طلعي هيك لهيك لشوفك بتسمي. يعني ما بعمل هيك. كيف نعمل بابا كيف؟ إلينا جوعانة وعم نقول لها بس مشان الله خلينا ناخذ الصورة وبعدين بناكل. طلع هيك لهنيك، يلا ضحك. ضحك ضحك يلا. أول مرة بشوف واحد بيجيب معه خيار ولبن على المطار. بعرف هي ممكن ياخذها معه الواحد برحلة، بأكلة، بمشوار بيكنيك على الحديقة. وحرام بكبهم. طيب يعني كان في علبة لبن جديدة وخيارة، معقولة بكبهم بس مش والله مزبوط الحكي صح يا جماعة. رايدة قال حرام ما بصير نحن نكب شيء من اللي ضل بالبراد. ايه؟ فضل علبة لبن صغيرة وخيارة، قال بتعملهم فطور لإلينا الصبح. خلينا خلي ما يخلينا إذا كبينا. إيه والله يا بابا. بدك تترجم لهم. عم تقول إنه بعدين يعني رب العالمين ما بيعلم يخلينا في أكل بالبيت إذا إيه كريم ما بيخلينا في أكل بالبيت إذا نحن كبيناه. إيه والله بنصير poor people. قولي الحمد لله إنه نحن في عنا أكل. الحمد لله. إيه والله الحمد لله. شفتوا كيف؟ رحت لحتى أجيب قهوة وإذا ضيعتهم طلعوا ليك شو عم يعملوا. شو عم تعملوا بالله؟ ممكن تخبرينا؟ شافته قال شوفوا يا جماعة، هاد مثل board كبير. ايه؟ وبياخذوا العالم الوان من هون وبيقعدوا بقى بيشخبروا بيتسلوا بيرسموا. شو عم تعملي بابا انت هون؟ شو عم تلوني؟ عم لون بالازرق. هاد اللون ازرق. شو عم تلوني؟ هاد ال house اللي هون اللي تحت؟ oh wow. وهاد شوف مين كاتب هون، سامر والينا رائدة. هي انا لحالي في شي مواطنين غيرنا اسمهم يعني مثلا. شوفوا شو جبنا هلا، جبنا 2 قهوة، هون في كرواسانات كلها هدول تازة هلا مخبوزين بالمطار، وجبنا مي. ما بعرف ليش حق المي قد حق كل هدول يا جماعة هون بالمطار، والله شيء غريب. المهم شوفوا شو حاطين هون، إشارة واي فاي في هون بالمطار، free WiFi يعني ببلاش بكون. هي قهوتك، اشربي لنشوف. هي قهوة black وبلا سكر. وهي قنينة المي، هي بما انه طلعت اغلى من الكرواسون وهدول كلياتهم رح نخبيها، هي ما بنشرب منها كل يوم، بنشرب شيء صغيرة وبنخبي الباقي. okay؟ ما تخلصوها هلا بالطيارة. ما في شيء نتحلى فيها، شايفة كيس انا هونيك عم يلمع. الكرواسون. سادة هيك؟ هي سادة؟ هي بشوكولاته. شوكولاته تازة يا جماعة، سخنة لساتها. شوفوا يا جماعة لما توصل الطيارة كيف الإجراءات اللي بيتعاملوا معها، كيف بيقرب لعندها هذا الممر لحتى ينوصل فيها، والشباب اللي تحت عم يزبطوا الدواليب، ما بعرف شو عم يعملوا، عم يشيكوا عليها يمكن. بتعرفوا هي أول مرة بشوف هذا المنظر، كيف الموظفين بيقربوا عليها للطيارة أول ما توصل. شي مرة شايفة أنت هيك منظر؟ بيمرق قدام الكاميرا. أنت مرقتي حسيتك شبح أنت من دادي خلينا ننزل فيها. يلا بابا بس لحتى ينزلوا العالم يلي بالطيارة. هي هي الطيارة اللي بدنا نطلع فيها. هلا بينزلوا العالم يلي فيها وبعدين نحن بنطلع. هذا ممر شو بيسموه؟ هذا بسموه ممر السعادة، بس مشكلته انه سريع، ليك شلون بيخلص بسرعة. نحن لازمنا مكان كامل للشحن بس لشنادينا نحن واغراضنا. بس يلا طلعنا نحن اول شيء، لسه ما تعبت الطيارة. شوفي شوفي ماما، شوفي. وين المحرمة تبعك مشان نعقم الكرسي وهدول؟ برافو، يلا. طبعا الينا هي اللي عم تتحكم بالشباك، صح؟ يلا ورجينا، ورجينا شو عطتك ال girl هي، شو عطتك هون؟ Wow، هي انت لونتي هي الالوان؟ هاي وصلت ال meal تبع الينا. اول شيء بتوصل الاكل تبع الاطفال، تبع الاطفال. طبعا ما بعرف شكلها كثير cute وصغيره بس. تعالوا تعالوا نفتحها نشوف. يلا تعالوا نشوف. شوي. تعالي نفتحها نشوف. اوه سخنة على فكرة. Yummy. يلا خدي جربيها. معجنات. معجنات، ايه. هي لإلينا، انا ما فيني ولا أكل. يا جماعة ريحتها سخنة وقلبها جبنة كانوا. هلا نحن عم نستنى لتوصل الوجبة تبعنا او الاكل تبعنا. بس شوفوا سبحان الله، يعني الواحد على ارتفاع ما بعرف قديش، نحن هلا طايرين بالسما باخر الدنيا، نحن فوق يوصلك الاكل سخن، واحد بيقدر يشرب مي وقاعدين عم نحكي وندردش، يعني عن جد سبحان الله. سخنين كثير، ما عم فيني. ريحتها مولعة. هيك قصة قدامكم. هي جبنة في بقلبها، وهي وال dessert اجى فواكه. فواكه. يلا صحة وهنا. شوفي الإشارات اللي بعد السفرة هيك ظابطين ولا انتزعوا؟ لأنه امبارح حلقتي يا جماعة ما بدي إياها تروح على الفاضي، حلقة بدي إياها بتضلها أنيقة يعني على الأقل شي كم يوم أول ما نوصل. أنت ما بتتمسك كاميرا على فكرة. ليه؟ منه مراية منه الواحد. ليه؟ أنت وين كنت؟ هلا لسه وصلنا. شوفي كيف وصلت شناتي، وصل الاكل كمان معه. انت بطل، انت عالمي، هات high five. يا جماعة نحن بالمطار قست الوقت طلع بدنا تقريبا شي 45 دقيقة لنوصل على البيت. قلت لسه نوصل على البيت ولسه بعدين نطلب اكل لانه رح نموت من الجوع. عملت order انا بالمطار، وصلنا نحن وياه والله العظيم نحن وياه تحت على الباب، عم ننزل من السيارة والاكل جاهز واصل لعنا. هلا ليش نحن ما عم نورجيهم شيء من البيت هلا لحتى يصير في جولة؟ شوفوا بقى جولة لحالها، بس حفرجيهم الاكل. okay يلا لنشوف سامر شو وصلنا. يا سلام يا سلام. انتي جوعانة انتي؟ مسحهم بابا؟ مسحهم daddy. هي متعلمة على ابوه انه يمسح كل شيء قبل ما يستخدمه. المهم لنشوف شو في هون. wow، هذا الكباب المشوي، وهون ما شاء الله. وهي نحن باليوم الثاني. ما قدرنا ننهي الفيديو معكم امبارح لانه كنا كيف مدمرين من التعب. لا شو ننهي، هلا اليوم بدنا نعمل لهم جولة صغيرة بالمنطقة تبعنا، شو رأيك؟ لذلك نحن حبينا انه نكفي معكم هذا الفيديو لحتى نفرجيكم وين نحن اجينا. وهي الينا شو عم تعملي بابا؟ الينا يا جماعة هلكتنا، كل ما تشوف حمامة بتركض عليها. وهون لمعلومكم في حمام كتير وقطط بالشوارع، كيف الشغلات ممكن تسلي الاطفال. ليك قديش عم تركض وراهم. روحي لعندها بابا، روحي لعندها يلا. ما بتتخيلوا الوضع اللي نحن فيه يا جماعة. نحن بمكان كل شيء هون حوالينا، في مطاعم، مطاعم اشكال الوان، كل انواع الاكل اللي تتخيلوه بحياتكم موجود هون. طبعا رقم واحد هو الاكل اليوناني، الكباب والمشاوي والشاورما. الله وسامر ما بدي اخبركم order امبارح حسيت انه عم يجونا ضيوف مو عالم، كل شوي يرن الجرس، كل شوي يرن الجرس، جايبين لنا order، شيء من السوبر ماركت، شيء من المطعم. نعم بابا روحي بابا امسكي الحمامة بابا، والله هلكتني يا جماعة قديش بحب الحمامات. المهم بدنا نخبركم عن اختلاف الثقافات، يعني هي طبعا نحن باوروبا باليونان، ولكن هون باليونان يعني هن ثقافتهم قريبه شوي لثقافتنا نحن الدول العربية، بالاكل، بالعادات، بانه مثلا بيسهروا بالليل، بتلاقوا مثلا المطاعم شغالة لاخر ليل، السوبر ماركتات، كله هذا الشيء ما بتنقطعوا منه نهائيا. يعني نحن امبارح بالليل لو ما راجعين من السفر وتعبانين صدقا كنا نزلنا، لانه يعني هي عم نسمع على طول على طول العالم برا بالشوارع، العالم قاعدين على البرندات على البلاكين، يعني شغله كثير كثير حلوة. رح نفرجيكم كل هي التفاصيل ان شاء الله خلال سفرتنا. اكيد بدك يعني نعمل لهم فيديوهات كثير حلوة، وانتم كمان قولوا لنا بالتعليقات شو حابين نوع الفيديوهات. كمان بدنا نخبركم انه رائدة عندها هلا صار سناب شات، فانت شو عم تعملي هلا على السناب شات؟ انا كله اول باول على السناب شات، امتى ما بدكم تشوفوا شو عم نعمل، شو الاكلات اللي عم نطلبها، انه مشان يعني تتعرفوا على الاكلات الجديدة اللي نحن عم نختارها، روحوا احضروني على السناب شات. وكمان عم بعمل لكم روتينات كاملة. لك الينا ما راح. شوفي بابا هونيك، شوفي يا سامر، تعالوا ورجيهم هي القطة، ليكوا ما احلى. شوفوا تعالوا شوفوا يا جماعة، في هون حمامه مدري شو قاعدة عم تعمل. هي اجت وحده ثانية. هاي هاي هي يونانية ما بتفهم. شوفوا يا جماعة كيف في علب، شايفينهم علب البلاستيك هي لونها اسود هنيك، في هنيك وحده لونها ابيض. هدول الناس اللي هون كل شوي بيجيبوا اكل، ليكوا في قطة نايمة هنيك ما بعرف اذا مبينة عليكم، فبيجيبوا لهم اكل وشرب مشان ما يضلوا عطشانين او جوعانين الحيوانات. بس هديك القطة معقول قطة شارع ولا قطة بيت؟ ايه قطة شارع، بس هي حلوة شكلها. كثير حلوة. ما فيكي ماما، ما فينا نفوت هون، هون في سور ما فينا ندوس على العشب. أنا بدي أقعد هون لأنه تعبت ومنه بوقتها شو بدي أعمل، بسمع هذا اللي عم يعزف. خلص على حظي. ماما ماما شوفي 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 أنا فين؟ ألينا عندها وحدة من الدبانة. Hi guys. عم يغني أغانينا عربي بس بلحن تاني وكلام تاني. أنا قلت لكم لا تجيبوا جواكتكم معكم. شفتي طلع في شوب كثير، نحن حملت معي جاكيت خفيف قلت لحالي يمكن نحتاجه. يا جماعة شوب كثير هون. شو بابا؟ شو عم تشوفي انتي؟ الينا مفكرته مسبح لهذا يا جماعة، مفكرة هي النافورة كبيرة كثير فهي مفكرتها مسبح. ما بدك تاخذنا على شي مطعم نشرب فنجان قهوة؟ والله والله بدي اعمل كل شيء. هلا هون شو الفكرة هون يا جماعة؟ انه ما بيجي من قلبكم تعدوا بمكان وتتركوا الباقي، فانه فبتصيروا بتحبوا بقى تتمشوا تشوفوا. ايه؟ وين نقعد، هون ولا هون ولا هون، بقوم بيروح نهاركم كله انتم عم تتفرجوا او مثلا تاخذوا فنجان قهوة، هلا الفيديو جديد، او تاخذوا كاسة قهوة هي الباردة بيكون بقلبها ثلج. هي من العادات هون، بتلاقي العالم ماشي وايدها هي شو بسموها؟ فريدو اسبريسو او شو كان اسمها الثاني؟ والله نسيت. ال frappé مثلا. بتلاقي ماشيين فيها بالشارع عم يشربوا باردة مع ثلج وهيك بقى ماشيين، بس نحن اكيد رح نقعد هلا بمكان مشان ناكل او مشان نشرب شيء. انا رايي نضل نتمشى وناخذ قهوة لانه عن جد مو جاي، ولما نتعب نتعب نقعد ناكل شي مكان. خلص فكرة. انا الحق الحمامة حتى بالبحر. بدك تمسكي الحمامة وتحطيها بالبحر؟ ما بقدر. شو هالتعذيب هاد؟ واحد بابا صغير وين صغير؟ يا جماعة إلينا قررت بدها ice cream هلا، ونحن جوعانين لسه لهلا مو اكلين شيء. فالمهم اجت هي وسامر، شو اخترتوا؟ جبت لها إلينا strawberry. أي؟ انا رح اخذ pistachio ولك رح اجيب لك تشيز كيك، مو هيك كان بدك؟ تمام، عندنا تشيز كيك. تعالوا نشوف الخيارات. wow والله كلها بتشهي. لسه في الطرف الثاني كمان. okay تعي نشوف، تعي ورجيني شو اخذتي. yummy، اخذتي strawberry طيبة؟ شوكليت؟ ايه؟ chocolate؟ chocolate. اهلين. شكله ليش ال corn تبعه لونه بني اسود ما بعرف ليش. هذا بيتاكل مو؟ انت اي واحد بدك تعتمدي؟ اختاري. انا pistachio. انا بدي cheesecake. cheesecake هي لك، يلا. yummy. شو بدها الينا؟ ممكن تخبرينا شو بدها؟ انا مو مركزه مع الينا، انا مركزه انه هذا المطعم بيجيبوا اكله من مطبخ هون بالحاره. يعني مطبخهم هونيك والتراس تبعهم هون. ايه بالضبط هون. فشو رايك نروح نقعد فيه؟ يلا يلا خلص اعتمدتي اكيد، هم ولا بعد شوي لقدام تقولي لي يا ريت لو قعدنا مدري وين. شفت اللي بتشتغل بالمطعم حامله الاكلات كثير شكلهم بشهي بجنن. طيب خلينا نسوق قطة. بابا صرعتي راسي بس مشان القطة ليك. ننزل بدك تنزلي لعندها؟ هلا بنزلك لعندها. يلا ولهون يا جماعة نكون وصلنا معكم لنهاية الفيديو، بتمنى يا رب يكون عجبكم، وعن جد هالمرة استمتعتوا عن جد ان شاء الله تكونوا استمتعتوا فيه. طبعا هذا الفيديو كان طويل شوي، من اول ما طلعنا من لوكسمبورغ لوقت اللي وصلنا لهون نحن على اليونان على اثينا. ترقبوا فيديوهات كثير رح تكون حلوة. اذا عجبكم هذا الفيديو اكتبوا لنا تحت بالتعليقات. هذا الموضوع يا جماعة كثير بهمنا، اذا بتحطوا لنا زر like هذا الشيء كمان بيعني لنا كثير. بنحبكم كثير، بنشوفكم ان شاء الله بالفيديو الجاي. قولوا لهم bye. bye bye قطة. bye قطة. say bye. say bye. يلا روح قرب قرب على القطة خليها تقول bye. يلا انت كمان قولي لهم bye. bye bye.